وبعد ذلك نيجي نلاقي رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي لنا بكلام يقول ده قرآن، وكلام تاني يقول ده حديث قدسي، وكلام ثالث يقول ده حديث نبوي. كم لون من الكلام يؤثر عنه؟ 3. شيء قرآن، وشيء حديث ايه؟ قدسي، وشيء حديث نبوي. طب هاتوا لي اي عبقري من عباقرة الاداء في الدنيا من يوم ما انخلقت يكون له 3 اساليب، لكل اسلوب طابع مميز لا يشتبه بغيره، وبعدين يقول انا النهارده هقول كلام نحطه في بند القرآن، وهقول النهارده كلام نحطه في بند الايه؟ الاحاديث القدسيه، وهقول النهارده كلام نحطه في بند الاحاديث الايه؟ مش ممكن ابدا لكل واحد 3 شخصيات اسلوبيه، بل لكل واحد شخصيه اسلوبيه ان حاول ان يمنعها لازم تغلبه. فكيف استطاع ان يقول هذا قرآن وهذا حديث قدسي وهذا حديث نبوي 3؟ الله، شيء عجيب. تبقى دي دليل صحيح على انها من عند الله مش من عنده. اذن التشخص الاسلوبي فيما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمنهج اللي هو القرآن، اللي هو الحديث الايه؟ القدسي، اللي هو الحديث النبوي، دي شهادة على انها اساليب متميزة، مش اسلوب واحد ينفعل مرة فيصير انفعاله قرآنا، وينفعل مرة اخرى فيصير انفعاله حديثا قدسيا، وينفعل مرة ثالثة فيصير انفعاله حديث نبوي. إذن فالحق سبحانه وتعالى ساعة أرسل محمدا صلى الله عليه وسلم وفاجأ الناس بهذا البيان، ابتدأوا اتلخبطوا زي ما بيقولوا، عايزين يكذبوا مش عارفين يقولوا يكذبوا ازاي. اهم قالوا ده ساحر، قلنا لهم بكل منتهى البساطة طب ما دام ساحر وسحر الناس لماذا لم يسحركم أنتم عشان تؤمنوا به زي اللي أمنوا؟ لو كان ساحر ما كنتوش امتنعتوا عليه، كان سحركم انتوا الاخرين. انما كونكم دلوقتي لحد دلوقتي قاعدين من غير سحر يبقى دليل على انه مش سحر يا كذابين. طيب يقولوا ده مجنون تقول لهم ما هي الجنون ده هو ايه؟ الجنون العمل على غير رتابة، يعني عمل ينعمل كده من غير كده. فهل العمل بتاع محمد عليه الصلاة والسلام على رتابة؟ لا، ده على خلق. ومعنى الخلق الصفة الراسخة في النفس اللي يصدر عنها الفعل بيسر وسهولة. ادي معنى الايه؟ الخلق. فلان يقول لك خلقه الصدق، ان كان بيتكلف انه يبقى صادق يبقى مش خلق، انما الصدق يحصل عنده كده ايه؟ طبيعي. ودي ولذلك بيقول لك الصدق يبقى ملكة. الاعمال الجوارحية فيها حاجة اسمها تسمعوها يقول لك العمل ده بقى آلي. آلي يعني ايه؟ يعني الفكر ما عادش له قوي دخل فيه. فلما يقول لك آلي يبقى ما عدتش بتتعب. مثلا لا مؤاخذة، الانسان لما يتعلم الخياطة اول ما بيروح يتعلم الاسطى بتاعه ايه؟ بيديله الابره والفتله وحته قماشه كده ويقعد بقى يلضم في الابره. يجي يلضم في الابره كده يقوم الفتله اثرها تطلع طويله تنتني، يقوم يقصرها المره دي شويه، وبعدين يجي يحطها تاني مثلا مره يقوم يلاقي فيها مثلا الزغباره دي عماله يقوم يمسكها وايه وينتفع، وبعدين برضه ما تجيش يقوم يمسكها وبالله بريق وايه ويبرمها، وبعدين يجي يحط مش عارف ايه دي عمليه تكليفيه تقعد على ما يلضم الفتله. كل التجارب الجزئيه في كل حركه علمته حاجه. لما يتعلم كل الحاجات مره واحده وساعه ما يمسك البتاع كده ويروح عاملها ويقول له مش عارف ايه بقت آلية. آلية يعني ايه؟ تصدر الافعال بيسر وسهوله مش بتعب. اللي بيتعلم سواقه السياره
الاول يقول له اقعد ووزن نفسك واعدل المرايه ادي حاول، ويقعد يديله شويه رسوم، وبعدين يقول له افتح المش عارف الايه، وبعدين يقول له اعدل دي وحط دي على رجلك على هنا ورجلك، وبعدين يقعد بقى يتلخبط، وممكن يمرار يجي يدوس على البتاع اللي على البنزين، يدوس على مثلا، بتحصل الحاجات اللي زي دي. فيقال لسه العمل ما بقاش آلي، انما بعدين يتعلم ويقعد يكلمك، ويمكن وهو نعسان يجري العمليات دي. اهو يقال ان العمل آلي. العمل كذلك الخلق، اذا صدرت الاعمال بيسر وسهوله على الخلق، على صاحب الخلق، يقال انه ايه؟ بقى خلق، طبع ثابت فيه، ما يعرف ما يقدرش يكذب. انما قال لك لا نكذب فيه دي، طب عشان خاطر فلان نصدق فيه، تقول لا مش خلق بقى. اذا فالخلق معناها ايه؟ انطباع النفس على السلوك انطباعا ييسر الحركه فيه بدون فكر. فيقال فلان خلقه الكرم، اذا كان كرمه كده ما وخلقه الصدق، خلقه الامانه، خلقه. طيب انتوا شاهدين بان محمد ايه شكله؟ خلقه. يبقى ما دام خلقه يبقى حاجه رهن لملكه ثابته في نفسه، يبقى مش مجنون. ولذلك شوف نون والقلم ما انت بنعمه ربك بمجنون، ويجيب الدليل وانك لعلى خلق عظيم. هو المجنون يبقى له خلق؟ ما يبقاش له خلق عشان تصدر عنه، ده بتصدر الافعال كده اهو زي ما تيجي. يبقى ربنا قال إيه؟ انك لمجنون وانك لعلى، يبقى انك على خلق عظيم، اي بشهادتهم، بدليل انهم بقوا كانوا كافرين به وما يجدوش امين يعينوا عنده الاشياء اللي هو شو التناقض. اذا فكل ما يقولوا على حاجه تطلع كذب، كل ما يقولوا على حاجه تطلع ايه؟ تطلع كذب، الى لدرجه انهم هم نفسهم قالوا ايه؟ اللهم ان كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجاره من السماء. شوف الحمق، هذا حمق. طب ان كان هذا هو الحق يبقى كان المنطق يقول لك اهدينا له، انما يدل على ايه؟ على انهم كارهين الحق من ده، كارهين الحق. فان كان الحق اللي جايبه ده لا بقى الدنيا نموت احسن. الله ليه؟ من كان الحق من ده ربنا يهديكوا له وخلاص. بدليل انهم يقولوا وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. اذا فالقرآن في ذاته لا اعتراض عليه، ولكن الاعتراض فقط ان يكون على يد هذا. يبقوا انتم مش موضوعيين في الحكم. الموضوع في الحكم يبقى ملوش دعوه الا بجوهر الشيء، ملوش دعوه بمن جاء على ايه؟ بمن جاء على يده. اذا القرآن اخذ هذه الضجه عند المؤمنين، وعند كل ما ينزل على المؤمنين يزدادوا ايمان، وكل ما ينزل على الكافرين يحاولوا منهم يجدوا فيه منافذ، ما يجدوش ابدا، ما يجدوش منافذ، الى ان انتهى الامر وايه؟ وامن.